اهلا بيكم. لو اول مره تشوفوني انا يسرا فندي. يا ريت تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب. ولو انتم مشتركين في قناتي اهلا بيكم، انا مبسوطه جدا ان انتم تتفرجوا عليا. وصفتنا النهارده تنفع جدا للعزايم، وممكن برضو نعملها من غير عزايم، وهي الفراخ المحشيه بالرز البسمتي. حاجه حلوه كده ومشرفه على السفره. طيب، في حله على النار انا فرمه بصله، هحمرها في معلقه سمنه. لما لونها يغير يصفر هنزل عليها بكوبايتين ونص رز بسمتي انا غسلاه ومجهزاه. لما يتشوح كويس مع البصل هحط عليه البهارات، وهي معلقة كبيرة ملح ونص معلقة بهارات وفلفل اسود وقرفة وحبهان اللي هو الهيل. هقلبهم كويس. لما يتخلطوا ببعض هحط عليهم كوباية مية مغلية، لان انا عايزة اسويها نص سوا بس عشان اخد منه شوية احشي بيها الفراخ. طيب دلوقتي لما الرز شرب المية هاخد منه حوالي كوباية رز، والباقي هزود عليه مية واسيبه بقى يستوي. يعني انا بعد ما اخدت الرز حطيت على الرز اللي باقي ده كوبايتين ميه مغليه. الرز يشرب الميه، وبعد كده هوطي عليه واحط الشياطه واغطي الحله. دلوقتي دي التتبيله اللي انا هتبل بيها الفراخ، وهي نص معلقه ملح وفلفل اسود وبهارات وقرفه وجنزبيل وبابريكا حلوه، هاخد منها معلقه صغيره هتبقى النسبه الاكبر، ومعلقتين صويا صوص، معلقتين صلصه، ربع كوبايه لبن رايب وربع كوبايه زيت زيتون. دلوقتي انا هبدا اخلط بقى كله مع بعضه. حلو قوي، الريحه بدات تطلع. طيب دلوقتي انا هنشف الفراخ كويس من بره ومن جوه، هتاكد ان ما فيهاش ميه وعلشان ما تاثرش على طعم التتبيله. تمام، انا هدهن الفراخ من بره ومن جوه ما بين الجلد بالصوص اللي انا عملته ده، وهسيب شويه كده في الاخر ابقى يعني ادهنهم تاني لما احشي الفرخه. طيب بالنسبه لحشو الفراخ، انا يعني جربت كتير ان انا احشي ما بين الجلد. الرز ما كانش بيبقى حلو وكان بيبقى طالع معجن، وما كانتش بتنجح بصراحه خالص. فلقيت ان اسلم حل ان انا احشيها بس من جوه، يعني غير الحمام والفراخ الصغير. دول بيتحشوا من بين الجلد، انما الفراخ الكبيرة دي ما بتبقاش حلوة بصراحة، ما بتنجحش. تمام، انا دلوقتي هبدأ ان انا اقفل في الفرخة، فركزوا بقى معايا انا بقفلها ازاي عشان تبقوا تعملوها كده. من الفتحة دي انا بدخل رجل الفرخة، والرجل التانية بدخلها جوه الرجل الاولانية تحتها. كده خلاص ربطناها تمام، مش هتتفك ابدا جوه الفرن بتبقى محكمة الغلق كده. خلاص انا هدهنها تاني بقى على وشها زي ما قلت لكم، سبت شوية للاخر. طيب انا عشان اسوي الفرخة هحطها في شبكة جوه صينية. الصينية دي انا حاملة نصها مية مغلية، وهحط فيها حبهان ومستكة وقرفة، وممكن تزودوا ورق لورا بس انا ما كانش متوفر عندي وقتها. تمام، هغطيها بورق زبدة وبعد كده ورق فويل عشان ما بحبش الفويل ان هو يلمس الاكل، وهسيبها في الفرن لمدة ساعتين. اول ساعة هتبقى على اعلى درجة، والساعة التانية هوطي الفرن للنص على 120 درجة مئوية. دلوقتي انا هشوح المكسرات اللي هحب ان انا احطها على الرز. انا اخترت ان انا احط زبيب وكاجو، انتوا ممكن تحطوا اي نوع تاني بس دي الانواع اللي احنا بنحبها يعني. طيب انا كده تمام، خلاص خلصت. الوصفة سهلة وسريعة تاخدش وقت فعلا، هو بس وقتها كله بيبقى في الفرن. الرز مفلفل وحلو جدا، ورشيت عليه المكسرات، والفراخ استوت يعني well done. هوريكم ان هي ما فيهاش اي احمر من جوه، استوت كويس قوي، طريه جدا كده وبتدوب، وطعمها بجد تحفه ويجنن. وزي ما قلت لكم لو حبيتوا ان انتوا تسيبوها في التتبيله قبلها بيوم
طعمها بيبقى احلى بكتير. وانا عملت معاها سلطه بنجر، هنزل لكم فيديو ليها جديد ان شاء الله. سلطه البنجر نفس السلطه اللي بتكون في بيتزا هات، حلوه جدا وصوصي وطعمها يجنن ومسكره. لو عجبكم الفيديو يا ريت تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واشوفكم في فيديو جديد، وباي باي.